سلام سلام، فيديو جديد، رحله جديدة ان شاء الله يا ربي. هاد المرة وجهه اخرى بعيدة هي مهم، ولكن هاد المرة ما غاداش مع الجامعه، غادا مع ال roommate ديالي، مع صاحبتي. ما صورتش لكم زعما ملي كنت خارجه من الدور ومول البوالز وداك الشيء. علاش؟ حيت كانت معايا صاحبتي، ما غاداش معانا للاسف، وما بغيتش نصور داك الشيء صراحه. الله تيجيني ما كاين لاش يتصور وصافي. ودابا غادي يجي معايا اللحظه. دابا حنا كاينين في ديدي اللي خلصنا ليه واحد ال prix، ولكن ما عرفناش داك ال prix واش هو هذاك ولا لا. طلع لينا prix غور. وغادي دابا المحطة ديال ال train ان شاء الله، وتبعوا معايا الرحلة اللي غدوز كاملة ال train تقريبا، وحتى هي غيكون فيها تقريبا جوج اجزاء بحال الاخرى ديال جوهاي. ودابا وصلنا المحطه. هادو البوالز، البوالز ها هما. المهم حنا راه غاديين مده طويله، فهمتوا؟ هي على زعما ما تضحكوش علينا، راه مغاربه. وهذه هي المحطه، وغادي ندخلوا نتقداو واحد الحاجة وعاد ندخلوا لهادي. ما بقاش عندنا ال train مع 4:30. يلا خوتي، راه حتى هنا كاينه محطة واد زيان، طاكسيات تيوقفوك، الناس ديال الطاكسي تيوقفوك، تيقول لك سميتي طاكسي، مرحبا، هلاو. ال car، طوبيس، حتى الطوبيس اخويا كيجي يهز البلايص. المهم ما كاين داك الهبال. حنا كاينين دابا في محل هنا نتقداو. المهم دابا حنا تنتسناو، حتى بزافنا هنايا وتنتسناو. ها هي البوابة فوقنا، تنتسناو ال train حيت حنا عندنا حتى 4:30، وهادو غير ديال 3:30. يدخلوا هادو وعاد نتحركوا حنا تا ناكلو. ايوا خوتي، حنا ركبنا. بطبيعة الحال كلشي تيتفرج فينا حيت بوحدنا اجانب، كلشي تيسول فينا نتوما واش تنجانيين تنجانيين تنجانيين. وصافي حطينا باليز، vraiment عمرنا البوالز حيت حنا غاديين جوج باليز كبار، باليزه كبيره، باليزه كبيره، باليزه كبيره، باليزه moyenne، باليزه صغيره. حنا غاديين للمغرب. المهم حنا الباليز راه مشى زعما مخلطين فيهم حوايجنا، بزاف د الحوايج اخرين وهزيتهم. الله يخلف على ال dragon، خلانا نديرو الكتاب، هزينا كلشي تيتفرج اخوتي. وباش نعطيكم واحد المعلومه، شناو عينيهم خايبين بزاف، ولا خرجوا عينيهم كونوا اكيد انهم غتوقع شي حاجه. donc عافاكم، اي واحد زعما غيشوف فيه شي شينو غير مركز معاه يحصل راسو. vraiment عن تجربه، راه شحال من مرة انا راه درت كسيده غير بشينو لقاني تنسوق trois places، واو trois places هادي، فهمتوا؟ صافي هادشي اللي كاين. صافي خوتي، ها هي الطريق. خليني نصور ليك. خوتي نعسنا ونضنا، دابا تناكلو. نوريكم بلاتي، نزلنا ناكلو دانون، هادشي داكشي كيسين. تنطلبوا ربي حيت خوات حدانا واحد البلاصه، طلبوا ربي ما يجي تحت. نضنا فقنا عواجينا درنا كاع الحركات. انا دابا واقفة في الطريق، وباقي تنقول لكم ان دابا 7:30 وغنوصلوا حتى الغدا مع 1:30. بتخيلوا. واخوتي هادي واحد البركة كاملة ما كاينش في ال train، هي تبقى تشوف فينا حنا، هي تبقى تشوف هذيك الدريه. اكفس حاجة تقدروا تعيشوها هي انهم يطلعوا معكم دراري صغار ما تيزقاوش، حيت vraiment الدراري صغار ديال شناهو تيطيروا من المقله، تيطيروا خوتي، تيطيروا وما تيحشموش، وعينيهم ناشفين ما تيحشموش. دابا دوينا معاهم، مو دوات معاه، قالت لي جلس شد الارض، هو على ما يتسوق، ضرب فمو وضرب فينا، عرفتي راه غير دابا تيضرب في هاد بحال معايا راس هاد الرمي. وصاحبتي تاني واحد النعسه عام زيتها خسرها فيها وما تيزكاش ودور. نتوما شكون؟ ماشي السلام عافاك سميتك ولا شكون نتوما؟ جاوب شنو قلت لي؟ قلت لي انا امك، راه الله، قلت لي انا امك. لا vraiment طالع لينا الدم، وال train واقيلا حبس دابا، خاسرة فيه شي حاجة جايبين لنا في العمال تيصاوبوا فيه، وبقى تابعنا الطريق بزاف ويزيد علينا هذا. صافي داك شو. ها نتوما اخوتي سمعوا شوف كي تيتجاراو، ها نتوما تيطيروا. حنا بعدا تجبديها معاه بالتصرفيقه تيشد الارض، وما تجبدها معاه بالتصرفيقه يخرجوا الجهد ديالهم كامل. يا ربي السلامة. ما يحشموش. خوتي نعست فقت، نعست فقت صاحبتي نعست فقنا تلوينا ظهرنا صافي، بقي vraiment مبقيتش نحس بظهري. انا بغيت نفهم هادشي شنو هو كيفاش. خوتي راهم ناعسين، خوتي راه شادين غير هاد البلاصة، راهم كاين اللي زعما ما عندوش جوج بلايص، عنده غير بلاصة بحال هكا، غير هاد اللعيبة هادي. خلا واحد الدري تيطوع على 4 وتينعسو، vraiment تيطوع على 4 وتينعسو. وحنا دار vraiment خوتي من 4 دابا 3:30، بغينا نوصلو حتى ل1:30. شوفوا شحال باقي لينا، تنموت صافي مشيت. الحمد لله كاينه شوية ال clim. انا دايرة مانطا بعدا، هاد المانطا خوتي تجمع تجي عشت معايا، عشت مع ماما، المهم تدوز معانا، سافرت اكثر مني. كان الدور ديالنا في هاد الرحلة تنعسو تنوضو تنضحكو على الشناوه، تناكلو تنعسو تنوضو تندويو مع بعضياتنا، تندويو مع والدينا، تنعسو تنفيقو، روتين. عينيا vraiment خوتي دبال وشاف. بغيت غنقول لكم هذا هو المنظر اللي تيكون في ال train. هاد الشناوه هذا ما فهمتش كيفاش ينعسو، تيتناوى خوتي وحق الله العظيم، تينعسو تيعاودوش يتحركوا. اخوتي فقنا عاوتاني، باقي ما وصلناش، يلا 56 دقيقة. شوفوا فيديو عبارة عن فقط ناس كليت، شي فيديو هكا صراحة. فرشت في الارض بين الكريسه ونفعتني وانتي وناس وصاحبتي تاهي نعسات. زعما كون بقينا جالسين في الكراسي مع بعضياتنا ما غاديش نعسو، والله ما غنعس. وصافي يعني دابا انا نوصلو حتى لوحدة ان شاء الله يا رب. وصلنا لواحد المدينة باينة مدينة صغيرة من البني ديالها. خوتي واحد الريحة ديال الماكلة، تنقول ولفت على الريحة صافي، تنقول vraiment حيت انا ما حسيت بوالو مني جيت نهار الاول، ولكن تيجيو شي وحدين وما حاجاكم دار الصوت ديال الطواليت، تيجيو شي وحدين تيديروا شي ماكله تينسوني في كلشي، عرفتي قلبك حاجاكم تيبغي. الدراري الصغار اخوتي وصلت 6 كلشي فاق، vraiment مش نقول لكم وصلت 6 كلشي فاق، وصلت 6 كلشي فاق. الدجاج دجاج والله الا لا دجاج، تقدروا ديو معاكم شي شينوي تحطوها في السطح 6 يفيقكم بحال الدجاج والله. صراحة الله خوتي حالة والله. خوتي فقت عاوتاني صراحة الله، ملي تنفيق حاجة تتبدل واحدة، هو أنو تيتبدلو الناس اللي حدايا، الناس تيتبدلو، أنا وصاحبتي ما تنتبدلوش، متبدلناش. mais صراحة الله دابا نعاس vraiment، نعست قبيلة من 3 ل6 ارتاحيت، عاوتاني نعست من تقريبا من 10، ماشي 10، من شي 8:30 ولا 9، دابا 11:30، يعني vraiment نعسة هادي ما بقاش بزاف ونوصلو. دابا تقريبا 11:30، مبقاش بزاف ونوصلو. غادي نوريكم مشكل اننا ما لاقينش باش نعمرو على بي وشوت، خاصنا ناخذ واحد الكارطه. المهم تبعوا معنا هاد البلانات عاوتاني ديال الكارطه ديال المترو وداكشي. راه حيدت الفيديو اللي قبل حيت كانت الشمس ضربت فيا. قلت لكم وصلنا لليو، والله ما كرهت ننزل. قالك فيها شي مصانع شي محلات يعني تيجيو المغاربة يتقدموا بحال كوانزو. هي هادي في داكشي الكبير، الاثاث مثلا، داكشي ديال البناء ديال الديور مثلا، لافابو فهمتوا، الفراشات، داكشي واعر، داكشي زوين والله ما كرهت ننزل. صافي وقيلا غير هادي وغنوصل، بقات لينا هادي ديال الوجه الاخر، من بعدها نوصلو تشوفوني فين غنكون. عاوتاني الاخر شفتوني نعس نط فقت كلشي، خصكم تشوفوا بلي الدنيا اللي غنوصل لها. ولكن اخوتي راه الشمس ما خلاتش كيفاش دارت ليا اللي وجهي تي زعما تيجر الشمس. حاله حق لا، vraiment حاله. شوفوا ومع الزيف، شوفوا la trace. Vous avez checké. لكن تنبقاو بجمعيه. صوت شح صوت زيفي. انا باقا ما درتش pommade الوجه، ورا خاصني نديرها لداخل. واخا جي غسلنا وجهنا، نديرو في l'écran حياة الوالد السعيد. غفلت اخوتي على وجهي غير شويه، ما درتي pommade، كانت سالت ليا و commandيت عليها. شوفوا شنو وقع لي هنا. So عافاكم pommade اتكم قد ما لقيتوش تخليوش pommade، تحيدوش pommade. انا ما كنتش نديرها في المغرب بزاف باش تعرفوا، mais في هذا البلد تحتاجونها وبقوه. المهم انا دابا تنجرب في هذه. اخوتي باش يعجبوني الشناوه ديري لك في ال ticket، غتوصل مع قطة وقطه، وصلنا معاها تقريبا هي هذه. عافاك اخوتي دابا دايرين لنا في ال ticket 22، هو freine، يعني صافي هو حبس مع 24، راه خاصو باش يفراني خاصنا، حيت حنا المقطوره الاخرى ياكم. صاحبتي قالت لك لا، دار retard ديال 2 دقائق. في المغرب غيقول لك وصل مع 6، وصل مع 8. اللي خاص لك كان عندك شي عاس ولا شي حد في السبيطار، اللي ما جمات واللي عاش عاش صافي. المهم درنا pommade، قادين نساو حجباني. المهم درت عكيره وغنجاهد. المهم تفكرت ليا، وقعت ليا اكفى حاجة ممكن تبقى. شوفوا كيفاش نترعد، كيفاش كنت هابطة في الدروج. شوفوا الدروج غارق وما عرفتش شنو وقع ليا، بديت نقفقف. انا عندي جوج بوالز، فهمتوا، وحده ديالي وحده فيها انا وصاحبتي صغيره. عرفتوا خوتي، شوفي كيفاش وصافي. وحده باليزه زكات، وهذه ها هي ما زكاتش، وانا طلقتها صافي. اللهم انا vraiment حيت كنت طحت انا، حيت كنت مشيت غنطيح غنزلق vraiment. حيت شوفوا الطريقة كيفاش داير هكا، ما بقاتش سريع بزاف وطاحت اخوتي. شوفوا من تخطات من هنا ياكو. وهذه كانت عواجت، هاد اليد عواجت شوية ولكن قاديتها، عواجت ولكن قاديتها، فهمتوا؟ وصافي هادشي اللي كاين. ولكن راه تنقفقف اخوتي، تنقفقف صافي اخوتي بعد ديك الخلعه، لانه انا كاين senseur ما شفتوش، ها هو la gare ديال ال train صافي محفظه. دايريت الحمد لله، ضغطت من واحد البلاصة كما وريت لكم، ولكن بعدا مهم بقات سالمه، حيت تبعني باقا سفيره اخرى. دابا كون زعما طردق وانا طردق الباليزه زعما وانا راجعه ماشي مشكل، فهمتي؟ خلف مولانا ما تجيش فيا غير انا. ولكن الحمد لله، الحمد لله بعدا ما عواجتش لي هذيك البلاصة باش زعما تنشدوها، ضغطت غير من واحد البلاصة الحمد لله. يخلفها مولانا ان شاء الله. اصلا انا دايرها باش نسافر، ولكن vraiment خويا نحس براسي غنزلق، بقيت تنقفقف تنقفقف. دابا بقى فيا شاده فيا حاجة vraiment زعما هذاك السلم طويل بزاف، يعني لا طاحت ما غنشيطش فيه. والحمد لله ربي هادي شنو هو شبع علينا. واحد بالضحك قال لنا والمسطين راه كاين ascenseur. خويا ما شفناش خويا، تنشوفو عا في ال train اش خاطري. يعني صاحبتي شافتو مشات، كانت هي هابطة في الدروج العادي وصافي. خوتي اصلا انا كان déjà عندي فوبيا منه وزادت كملت ليا دابا. تنشريو اخوتي دابا في التيكيات. Sorry. ما هي خدينا ال ticket ديال هادي، المهم خدينا غير ديال دابا من بعد، حيت ما عندناش الفلوس في WeChat ولا Alipay. من بعد غادي ناخذ كارطه ب 50 块تقريبا واحد 60 درهم مغربية باش نبقاو نخدموا بها. ما يمكنش كل مرة نبقاو. كل مرة نبقاو نعمرو، راه وحنا جالسين غنجلسوا واحد الفتره. يعني هذا وصافي اخوتي، والخلعه اخوتي ديال ديك الباليزه، ماشي ديال الباليز، ديالي انا، كنت غنطيح، باقا فيا. دابا هادي غنديرو لكم 9 كوايز درناكم بها مع دخلنا الهانزو، مع درناهم 9، دايرين فيه شي 5 درجات ولا السعادة تيبدا هابط. الاخر دايرين فيه جوج، نحطو فيه بواليز، نحطو فيه رجلينا، نحطو فيه هادشي. ولكن خوتي شناهو مولفين داكشي، انا راه وليت حيالتي صافي. طيب كنت غنطيح عاوتاني خوتي، اقسم بالله حتى غنبقى حتى غيجيبني على وجهي هذا. وصافي انا تنتسناو. المهم حنا ركبنا دابا في المترو ياكم، ها هو غادي عباد الله، والرام ديال عباد الله خوتي، عييت خوتي، واخيرا شي نوي طويل. المهم دابا غادي نجرب لي صحاتي، غادي نبدلو ال train. دابا ال train مازال مشي درجه، ما بقى فيا الخلعة خوتي. غنبدلو المترو من 5 ل6، ياك اللين؟ ياكي ياك تنقولوا ال line ولا اللين؟ المهم اخوتي غنبدلو دابا ال line من 5 غندوزو ل6 باش غنمشيو وسيري كحزي، باش غنمشيو دابا ديال الاخرى. ولكن غادي بغا بيا الخلعة وبقيت نعاود لماما ما تقفقيفه، ولكن تنصور ليكم، راه هادشي vraiment غارق بزاف. المهم تلفنا في subway، تلفنا في subway، ومن بعد وصافي ونزلنا. وتخيلوا عندنا دوك اللي خدامين في subway قالوا لنا زعما بدلوا، ومن بعد جينا بدلنا لهنايا. كنا طلعنا في ال line اللي ماشي خاصنا، هو ال line 6، ولكن ماشي ال line اللي زعما غيدينا حنا للبلاصه فين بغينا، حيت هانجو كبيرة بزاف. صافي هادشي اللي كان، جالسين عييت، بغيت غير نعس خوتي، بغيت ندير والو. الطريق كاملة كاملة غا tram tram. عندك عندك عندك. اخوتي دابا وصلنا، حنا طالعين في l'ascenseur ياكو، وغادي نشدو طوبيس ولا ديدي، باقي ما عرفناش، ولكن من المحتمل ديدي، من المحتمل الطوبيس بعد. وصافي وصلنا دابا، واخيرا وصلنا وصافي. هنايا حنا في الطواليت، شوفوا صا كيف كتافي جالسين نتبع ساعتي. دابا غنخرجوا من la gare ديال ال train، خارجين برا بيليسي c'est pour باش نصور. خارجين الله الراحة مني خرجت، اقسم بالله واحد 20 ساعة خوتي دوزناها، صراحة زوينة وخايبه في نفس الوقت. انا وصلت، بايزه ثقيله. صافي شوف الدنيا، وصلنا وصلنا صافي، عييت. سلام. دابا من بعد عاوتاني ما نعست، ولكن الحمد لله دابا نعسنا نعسه مريحه مقاده مصوبه كي ديال الناس. خارجين ناكلو، خارجين ناكلو، ولكن هنا راه الدنيا زعما منفسه مقارنة بالجوها اللي كنت فيها ولا بقولي اللي ساكنة فيها. هنا الدنيا ما سخوناش بزاف. صافي هاد اللعيبة راه عجبتني، تنجي نوريكم كيفاش plan. المهم السلام، هذا النهار الثاني ديالنا، الصباح انا ناعسه، هذا ما فيش، انا في مراية تنبانش. المهم دابا خارجه، دابا 11:30 الليل، يلا فقت من النعاس وخارجه نقلب على ماكله، حيت قلبت في l'application زعما باش نكوموندي من l'application ياكم وما لقيتش. المهم هذا باقي تابع لديك الرحلة زعما اللي درت وداك الشيء، خليته تابع comme quoi باش نقدر ندير فيديو على كل نهار، فهمتوا؟ mais هذا حيت بقي ما كاين والو، فهمتي؟ يعني الفيديو فيه غير شوفونا، شوفوني هكا، شوفوني هكا، شوفوني هكا. وبغيت نشير لكم ان الشينوا فيها الامان، comme quoi انا يلا زعما انا يلا خارجه زعما، والحمد لله زعما ما وقع والو. حنا غاديين ناشطين مع بعضياتنا وكاين الظلام ياكو، ولكن في نفس الوقت هي كاينين الطيارات، شوف باقي شي ظلام ناشطين، ولكن هذا لا يعني ان ما نردوش بالنا وما ناخذوش الحيطة والحذر. ماشي ديما الحيط والحذر، حيت اي بلاد فيها الخيب والزوين، وهذا دليل ليه شنو. ديما تيقول لك بسطامك ديريه في ساكك، ديما ديما بسطامك في ساكك، ديما زعما ديما ردي بالك. شي حد اللي بغى يقول لك شي كلمة ولا شي حاجة قول ليه لا. بانت لك ما هياش قول ليه لا. قال لك يلاه معايا شي بلاصة قول ليه لا، فهمتوا؟ بغيت نعاونك، شكون انت اللي غتعاوني؟ فهمتوا؟ بحال هاد البلانات يعني ضروري، ماشي زعما OK السلام عليكم وعليكم السلام صافي، نقدر ندوي معاك، نقدر نتناقش معاك، نقدر نضحك انا وياك، نقدر زعما نعيشوا الحياة ديالنا عادي كأن شيئا لم يكن وصافي. لا، المهم هنا صراحة حاجة ما عجبتني صراحه، هنا ماشي تيبقاش كلشي حال، ما تيبقاش كلشي حال. انا نهبط في هاد الدروج ما تيبقاش كلشي حال. المهم هاد اللعيبة بغيت ندوي فيها، ماشي هاد البلاصة هادي ماشي فيها كلشي حال، ولكن وقيلا حيت العطله، حيت هاد البلاصة كاملة فيها شي ثلاثة les universités وفيها ثانويه، so I think غير حيت دابا العطله، حيت صافي العطلة كلشي تيتشتت. وانا في هانزو، وهنا في هانزو راه معروفة زعما بال seafood بزاف، وفي داك القريدس ما عرفتش صراحة بالدارجة شنو هو، ما عارفه بالعربية هو القريدس. وصافي هادشي كاين صراحه، ما كاينش الطوابل بزاف، ما كاينش داكشي كثير بزاف. ان شاء الله غدا لا كان ان شاء الله غادي نخرجوا. المهم الفيديو غادي نلوحو لكم من ورا هاد اللقطة هادي، غادي نمونطيه وغادي نلوحوه. ما نعسناش لا ما نمونطيو لكم فيديو ونلوحوه وصافي. تسناو تشوفوني اش غناخد، حيت الصراحة الله ما عرفتش، ما بان ليش حاجه. كاين واحد الدجاج، كاين ديك الريحه، ما يا ربي تسمح لي، ما شهادنيش ناكل. طبيعة الحال عمي ماكدو حالته ويامو، ما يا ربي تسمح لي ما تيعجبنيش، ما عرفتش علاش. المهم غنشوف واحد السوبر ماركت هنا تيبقى 24 ساعة على 24 ساعه، ولا نشوف واحد الواحد راه تيتفتح بويشات، ما فيش واحد راه تيتفتح بويشات، غنشوفو تا هو ولا كان ندخلو ليه. ما عرفتش غادي ناكل، غنشوف. صافي هنايا تناخذ هاد المسمن ديالهم، هذا تناخذ هذا، ها هي تصاوبيتي 8 块، يعني واحد 10 دراهم تقريبا. وغادي نسول هذا ها هو الا كان ممكن يشد من عندي زعما فلوس كاش، غادي ناخذ واحد اللعيبة اخرى، ما بقاش عندي فلوس فويشات. ومديت رزيفي وخديت واحد القرعة المرادة ياك، وصافي هادشي اللي كاين. صافي وخديت هذا الدجاج، هادشي كامل دجاج ومع هذيك البطاطا. صافي تما غادي ندير قبل ياخذ من عندي الكاش. الحمد لله في هاد ما عرفتش في هاد المدينة ولا في هاد البلاصة اللي حنا فيها ما تيقبلوش الكاش، ولا مثلا تقول لي عافاك دخل لي الكاش في راه شوف واحد اللقطة، دخل لي كاش في WeChat ولا Alipay، تيقول كيفاش تيبقى يقلب ويدير، فهمتي؟ حتى حنا في كويلين تيبقاو يقلبوا، mais من بعد تيدخلوا لك عادي حيت شافوا الفلوس يعني ما مزوره ما والو. mais هادو راه تيقول لك لا ما قدرت تسمح ليا وهادي وتنخاف وهذا، فهمتي؟ donc هذا هو الحاجة اللي شوية ما زويناش. صافي خوتي خديت هما واحد 23 块 زررناهم في هاد الليل. هذا هو جوع الليل، من تيكون جوع الليل تتولي ماشي مشكل، فهمتي؟ تخلص اي حاجة ماشي مشكل، فهمتي؟ صافي دابا راجعه، وهذاك المحل ما بقى ما عرفتش شنو هو، ما بقاش بان ليا. ودابا ندير لكم عليه فيديو ديال تدخل لي تسكاني غير WeChat ولا Alipay وصافي وتدخل. دابا راجعين للدار خوتي، راه 12 هادي 12 صراحة. خوتي الشيروة تسيبك في هاد البلان هذا تولي فهمتي، تيضرك الجوع، l'application ما خدامه زعما غتكوموندي منها صافي تخرج فهمتي عادي، تقول صافي نخرج قدام الدار ما غيوقع والو، فهمتي كيفاش؟ هذا هو الحاجة نقدر نقول الايجابية في نفس الوقت سلبيه، خاصة البنات اللي زعما ما تيردوش بالهم من ريوسهم وصافي تيلقاو الحرية وتيوليو صافي. عفاكم اخوتي شوفوا راه ماشي مشكل انكم تخرجوا، ماشي مشكل تخرجوا في الليل تضحكوا وتلعبوا، ولكن عافاكم وقروا عليكم دوك البلايص الكارثية، راه ما صالحه لكم. لا في زمان لا في مكان، ما صالحش ليكم والله خوتي. والله تندوي على البنات والدراري زعما بحال بحال زعما. ويلي تلفت، بلاتي اخوتي، انا تلفت. يا ربي السلامة يا ربي. دخلنا من هنا، دابا من غنخرج؟ Okay صافي وصلنا، صافي الحمد لله. ناخذ واحد القرعة الماء ياكو هنايا في هاد، ناخذ من هاد الماكينة هادي. هاهي شوف، ناخذ الماء حيت ما بقاش نطلعو.